بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وما لي لا أعبد الذي فطرني وإليه ترجعون. وما لي لا أعبد الذي فطرني وإليه ترجعون. أأتخذ من دونه آلهة إن يردني الرحمن بضر الله تغني عني بضر الله تغني عني شفاعتهم شيئا ولا ينقذون. أأتخذ من دونه آلهة إن يردني الرحمن بضر لا تغني عني شفاعتهم شيئا ولا ينقذون. إني إذا لفي ضلال مبين. لفي ضلال مبين. إني إذا لفي ضلال مبين. إني آمنت بربكم فاسمعون. إني آمنت بربكم فاسمعون.
ادخل الجنة قيل ادخل الجنة قيل ادخل الجنة قيل ادخل الجنة قال يا ليته قال يا ليته قال يا ليته قال يا ليته قومي يعلمون قومي يعلمون قومي يعلمون قومي يعلمون قيل ادخل الجنة قال يا ليت قومي يعلمون بما غفر لي ربي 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 وجعلني من المكرمين وجعلني من المكرمين وجعلني من المكرمين وجعلني من المكرمين بما غفر لي ربي وجعلني من المكرمين وما أنزلنا وما أنزلنا على قومه على قومه على قومه على قومه من بعده من بعده على قومه من بعده على قومه من بعده من جند من السماء من جند من السماء من جند من السماء من جند من السماء وما كنا وما كنا منزلين على قومه من بعده من جند من السماء وما كنا منزلين إن كانت إلا صيحة واحدة فإذا هم خامدون فإذا هم خامدون إن كانت إلا صيحة واحدة فإذا هم خامدون بسم الله الرحمن الرحيم
وما لي لا أعبد الذي فطرني وإليه ترجعون أأتخذ من دونه آلهة إن يردني الرحمن بضر لا تغن عني شفاعتهم شيئا ولا ينقذون إني إذا لفي ضلال مبين إني آمنت بربكم فاسمعون قيل ادخل الجنة قال يا ليت قومي يعلمون بما غفر لي ربي وجعلني من المكرمين وما أنزلنا على قومه من بعده من جند من السماء وما كنا منزلين إن كانت إلا صيحة واحدة فإذا هم خامدون يا حسرة على العباد ما يأتيهم من رسول إلا كانوا به يستهزئون صدق الله العظيم.